أعزائي طلبة جريد 3 هنبتدي مع بعض جزء التريجونومتري حساب المثلثات. دي lesson 1 the main trigonometrical ratio of the acute angle. نعمل بريود مقدمة كده. احنا خدنا قبل كده قياس الزاوية الميجر اوف انجل ديجري، وحاجة بتتقسم أقل من ديجري بنسميها مينت بالرمز دوت. دي 1 ديجري، دي 1 مينت، وهنا 1 سكند جزء أصغر من المينت. والديجري بتساوي 60 مينت، 60 مينت، والمينت بتساوي 60 سكند. على سبيل المثال the angle 22 degree and 36 minute and 48 second بتتكتب بالطريقة دي 22 وعلامة الأو دي فوق، و36 وعلامة الداش دي فوقيها، و48 وعلامة الدبل داش دي فوقيها. بتتقلي 22 ديجري و36 minute و48 second. The relation between each degree والمينت والسكند هنرجع اللي احنا خدناها في الريب 1 ان ال 1 degree equal 60 minute وال 1 minute equal 60 second. يبقى ال 1 minute ال 1 degree equal 600 second equal 60 times 60 equal 3600 second ال 1 degree. هناخد example. write in degree 22 degree 36 minute 48 second. الأول هنحول المينت لديجري، هنعمل division by 60 هيبقى 0.6 degree. 48 هيبقى هنعمل division على 3600 هيبقى equal 0.13 degree. يبقى 22 degree 36 minute 48 second equal 22 degree plus 0.6 اللي احنا لسه جايبينها اهي plus 0.013 degree equal 22.613 degree. يبقى احنا حولنا كده، قدرنا نكتب الزاوية بالديجري والمينت والسكند، حولناها كتبناها كلها على شكل ديجري المنظر ده. الكلام ده احنا عملناه يدوي مانيوال بايدينا، وده المهم وده الاهم عندي. ممكن نعمله بالساينتفك كالكوليتر بس بعد ما تكون اتدربت كتير قوي ازاي تعمل الكلام ده بايديك. انت جاست تكتب 22 وبتدوس على علامة دي اللي هي علامة الديجري، وبعدين تكتب 66 اللي هي بتمثل المينت، وبعدين تدوس على علامة الديجري اللي هي دي، وبعدين تكتب 48 وتدوس برضو على علامة الديجري اللي هي دي، وبعدين تدوس على علامة ايكوال، وبعدين تدوس على علامة الديجري هتديك القيمة 22.613. هي نفس القيمة اللي احنا عملناها يدوي من شوية، بس احنا كده استخدمنا الكالكوليتر في حولنا الصيغة دي 22 degree 36 minute 48 second اللي حولناها كلها على شكل ديجري. بعد ما رجعنا الديجري والمينت والسكند هناخد المين تريجونومتريكال
ratio of the acute angle للزاوية الحادة، حساب المثلثات للزاوية الحادة. طالما في زاوية حادة احنا هنتكلم عن right angle triangle. في 3 فانكشن احنا هناخدها مهمين جدا، هم عبارة عن عصب التريجونومتريك، حساب المثلثات. اول حاجة هناخدها فانكشن نسميها ساين A. في الرايت انجل تريانجل at B الساين A بتساوي الاوبزيت على الهايبوتنس، يعني المقابل ده مقابل لزاوية A على الهايبوتنس على الوتر بتاع المثلث الرايت انجل. يعني الساين A فانكشن ساين A بتساوي الاوبزيت على الهايبوتنس، يعني البي سي اوفر الاي سي. الفانكشن التانية كوزاين A بتساوي الادجيسنت على الهايبوتنس، يعني ايكوال اي بي اوفر الاي سي. الفانكشن التالتة اللي ناخدها تان A يعني الظاهر بالعربي. تان A بيساوي الاوبزيت على الادجيسنت، الاوبزيت اللي هي بي سي على الادجيسنت اللي هو اي بي. دي بالنسبة للانجل A. طب انت عايز الانجل C، هتبقى نفس الكلام. الساين C في الرايت انجل في انجل برضه ساين C ايكوال اوبزيت على الهايبوتنس، يعني الاوبزيت للانجل المواجه للانجل اللي هو الاي بي اوفر الهايبوتنس اي سي، ده الساين C. طب الكوزاين C بتساوي الادجيسنت اللي هو البي سي على الهايبوتنس اي سي. الفانكشن التالتة الظا اللي هي التان تساوي الاوبزيت اللي هو اي بي على الادجيسنت اللي هو بي سي. الساين بالعربي الدالة دي بيسموها الجا، الكوزاين بيسموها الجتا، والتان بيسموها الظا. خد اكزامبل بسيط كده. رايت انجل تريانجل اي بي سي، اي بي ايكوال 3 سنتيمتر، اللينس بتاع بي سي 4 سنتيمتر، اللينس بتاع اي سي 5 سنتيمتر. عايزين الساين A. الساين A هيبقى الاوبزيت اللي هو 4 اوفر الهايبوتنس اللي هو 5. طب الساين C الاوبزيت بتاعها المواجه ليها 3 اهو، المواجه ليها 3 اوفر هايبوتنس 5. طب الكوزاين A الادجيسنت اللي هو 4 اوفر هايبوتنس اللي هو 5. كوزاين C كوزاين A الادجيسنت اللي هي 3 اوفر الهايبوتنس اللي هي 5. كوزاين C مرة تانية الادجيسنت اللي هي 4 اوفر 5. كوزاين A مرة تانية الادجيسنت اللي هي 3 اوفر الهايبوتنس اللي هي 5. ده مثال بسيط هو بيبين لك ازاي تجيب الفانكشن ساين A او ساين C في الرايت. استكمال المثال اللي فات، تان A بتساوي الاوبزيت اللي هي 4 على الادجيسنت اللي هي 3. طب تان C الاوبزيت اللي هي 3 على الادجيسنت اللي هي 4. هناخد example ABC right angle triangle BC 12 centimeters AB 30 centimeters. Find the length of AC that will required. Find each of the following: sin A, cosine A, tan A وهكذا. Prove that sin A, cosine B, cosine A, sin A equal 1. Find برضو رابع مطلوب 1 بلس tan تربيع tan سكوير A. احنا خدنا البايثاغورس ثيورم ان AC سكوير بلس BC سكوير يساوي الهايبوتنس سكوير اللي هو AB سكوير. يبقى AB سكوير يساوي BC سكوير بلس AC سكوير. احنا نبادي عند عايزين ال AC.
يبقى ال AC سكوير بيساوي ال AB سكوير ماينس ال BC سكوير. يبقى 13 سكوير ماينس 12 سكوير هتبقى ايكوال 25. يبقى AC ايكوال 5 سنتيمتر. ده الاكواد الاول. ساين A عندنا دوا 5 سنتيمتر AC جبناه اهو. ساين A ايكوال opposite 12 over 13 الهايبوتنس. كوزين A الادجيسنت اللي هو ال 5 over هايبوتنس 13. تان A الاوبزيت بتاعها 12 over الادجيسنت 5. ساين B 5 over 13. كوزين B الادجيسنت over هايبوتنس 12 over 13. تان B الاوبزيت 5 الادجيسنت 12. ده تاني ريكوايرد. تالت ريكوايرد A ساين A ساين A كوزين B بلس كوزين A ساين A بتساوي 1. هنعوض بساين A القيمة اللي احنا جبناها، وهنعوض بكوزين B بالقيمة اللي احنا جبناها، بلس كوزين A اللي هي جبناها 5 over 13 تايمز ساين B اللي هي 5 over 13. هنعمل ابريفيشن للمقدار دوا مع بعضه بالكالكوليتر او بايديك، هتلاقي ايكوال 1. يبقى ده تالت ريكوايرد. find A بلس 10 سكوير A. هنجيب 10 A. 10A equal 12 over 13. يبقى 10 سكويرد A 12 سكويرد بلس over 13 سكويرد over 5 سكويرد سوري. opposite هو 12 الادجيسنت هو 5 ده 10. هنعمل لها سكويرد عشان هو عايز 10 سكويرد مش عايز 10 A عايز 10 سكويرد. هنربعها نعمل سكويرد 10A equal 12 over 5. هو عايز 10 سكويرد هنعمل لها سكويرد يبقى 12 over 5 سكويرد. 12 over 5 squared equal 144 over 25. 5 squared 25. ونعمل summation نعمل add ليها على الواحد 1 plus 145 over 25 هيبقى هيديك القيمة دي 169 over 25. ده الإكواد الرابع. هناخد another example. opposite figure right angle triangle at A و AC equal 12 و BE equal 9 centimeters. عايز sin A cosine B tan B sin C وهكذا. prove that sin A cosine B plus cosine B sin A C equal 1. عندنا right angle triangle فقط من زي البيثاغورس ان BC squared الهايبوتنس equal AC squared plus AD squared هيبقى equal BC squared تساوي AB squared plus AC squared البايثاغورس ثيورم. يبقى BC squared equal 225. يبقى BC equal 15 سنتيمتر. الساين A ساين B تساوي AC اللي هو 12 over الهايبوتنس اللي هو CB 15. 12 over 15 هنعمل abbreviation بتاع 4 over 5 divided by 3. الساين كوزين بي الادجيشنت اللي هي 9 over هايبوتنس اللي هو 16 هيبقى 3 over 5. tan بي اللي هو الاوبزيت 12 over الادجيشنت 9 هيبقى 12 over 9. الساين سي تساوي 9 over 15. الكوزين سي 12 over 15. الرايت هاند سايد ساين بي هنعوض عنها بالقيمة اللي احنا جبناها 4 over 5 تايمز كوزين سي القيمة اللي احنا جبناها 4 over 5 برضه
4 over 5 times 4 over 5 بلس كوزين بي اللي احنا جبناها 4 over 3 over 5 times ساين سي اللي هي 3 over 5. هنعمل abbreviation المقدار ده هنلاقيه بتساوي 1. ده الريكوايرد التاني اللي هو عايزه. في بعض الريماركس كده ممكن تستنتجها من المثال اللي احنا لسه حالينه. الساين بي بتساوي 12 over 15. الكوزين سي equal 12 over 15. يعني الساين بي equal كوزين سي. لو لاحظت ان بي وسي كومبلمنت انجل، انجل بي وانجل سي كومبلمنت انجل، يعني مجموعهم يساوي 90 90. sum of this angle equal 90. this is complement angle. يعني in any complement angle sin A لو A و B complement angle يبقى الساين A بتساوي كوزين B، والساين B equal كوزين A if A و B complement angle. لو لاحظت الساين على الكوزين equal 4 على 5 و 3 على 5، ده ساين بي وكوزين بي equal 4 على 3. هي 10 بي equal 4 على 3 اللي هي 9 over 15 9 over 12 سوري 12 over 9. 10 بي 12 opposite over adjacent 12 over 9 اللي هي 4 على 3. يعني معنى كده ان التان اي زاويه بتساوي الساين على الكوزين بتاعت نفس الزاويه. نفس الحكايه ساين سي 3 over 5 كوزين سي 4 over 5 equal 3 over 4. تان سي تساوي 9 over 12 اللي هي 3 over 5. معنى كده ان التان سي بتساوي الساين على كوزين سي. تان اي زاويه بتساوي الساين على الكوزين. tangent of angle equal sine of this angle على الكوزين بتاعت نفس الانجل. ده بعض الريماركس كده عايزين ايه تاخدوا بالكم منه. هناخد example last example ABC دي ده quadrilateral ميجر زاوية A 90 ميجر زاوية D 90 BDC 90. find the length of DC. ABC light angle at A يبقى hypotenuse DB مواجه لللايت angle equal AD square plus BA squared equal 36 plus 64 equal 100. يبقى BD equal 10. الانجل ADB equal DBC alternative because AD parallel to CB وDB transversal ليهم، يبقى الانجل ADB equal انجل DBC. الانجل ADB التان بتاعتها بتساوي الاوبزيت على الادجيسنت 8 over 6. التان للدي بي سي ايكوال الاوبزيت دي سي ده انا معرفوش على الادجيسنت اللي هو 10 دي بي. يبقى المجهول الوحيد في الحاله دي الدي سي، منها نقدر نجيب الدي سي. تان انجل اي دي سي بتساوي تان انجل دي بي سي لان هما alternative، يعني this angle
ADB equal angle DBC and angle D equal angle D alternative. يبقى تاني الزاوية ADB equal تاني زاوية DBC لأن هما equal alternative. AD بتساوي AB AB over AD اللي هو 8 over 6 8 over 6. وتاني زاوية BD DBC equal DC اللي عايز اجيبه over DB اللي عندنا اللي هو 10 DC over 10. من هنا هنعمل طريقة السيزر ونقدر نجيب الدي سي نقول ان هو بيساوي 8 times 10 over 6 equal 16 1 over 3 centimeters.